هلا صباحكم زي القمر. قولوا لنا فين. يلا حذروا. COP 27 Conference of the Parties 27 مؤتمر تغير المناخ في مصر في شرم الشيخ. هو قمة سنوية بتحضرها 197 دولة، وبمجرد ما وصلت شرم الشيخ لاحظت التجديدات الرهيبة اللي اتعملت عشان المؤتمر، بجد حاجة ده غير انهم كمان كانوا مجهزين الباصات المجانية اللي كانت مكيفة وعلى مستوى عالي من التكنولوجيا والنظافة والنظام كمان، ده غير انهم حافظين ان تكون الهوية البصرية موحدة في شرم الشيخ كلها. شرم الشيخ اتعمل لها براندنج من اول وجديد، بجد حاجه تشرف. احنا هنا كنا في الجرين زون ووقفنا في اللاين بسرعه عشان نعمل ريجستريشن. دي كانت ازازه ميه معمول لها ريسايكلينج جود ووتر، الازازه اللي هتستخدمها وتزرعها كمان بنفسها. الاهتمام بالميه واخد مساحه كبيره لانه بيعتبر مورد اساسي لازم للمعيشه لكل الناس، ده غير تقسيم الجربش هناك القمامه كل نوع الزباله لوحده، بمعنى الورق او البلاستيك او الزجاج كل لوحده عشان يعيد تدويره وتصنيعه تاني. وما اقدرش انسى كتابي سكاي بلو في رياده الاعمال لانه اساس لكل المشاريع اللي هتخدم المجتمع وتضمن استدامه الحياه النقيه لو نفذنا مشاريع بتحافظ على البيئه. وهنا وزير التنميه المحليه دكتور هشام عبد الغني كان عامل جلسه مع الشباب بيشوف ارائهم ومدى ايجادهم لحلول عمليه بتساعد على التقليل من خطر تغير المناخ. كل الديكورات اللي هتشوفوها في المكان معمول لها ريسايكلينج، يعني معاد تدويرها.